هديه، غير la rentrée scolaire، غير الدخول المدرسي الموفق direct ان شاء الله. ان شاء الله، بسم الله ما شاء الله. طلعوا معنا ال live هذا شباب، غادي يعجبكم، حاجة ما شاء الله. غير les Adidas من التالي، كيما وصيتونا، كيما سقسيتونا، les pointures ما 36، 37، 38، 40. عندك بونطالون، عندك تلبسيه مع tricot sweat، مع les chemises، مع les cardigans. طلعوا لنا هذا ال live الله يحفظكم. ça fait un grand plaisir، بارك الله فيكم، راكم تجوا تزورونا وكاع الصوالح ما شاء الله. ال Air Fox العاليه، ال Air Jordan، حاجة شابه بزاف. عندنا هذا الموديل راه très à la mode، حاجة شابه. تبعوا معنا ال live هذا، ما تزابوش. هذا ال live خصيصا لاصحاب، شنو نقول لكم، من 10 سنين، من 10 سنين حتى ل 20 سنة خصيصا من التالي. بسم الله ما شاء الله. وقلعوا لنا في les commentaires في ال live هذا، طلعوه لنا bien comme il faut، وان شاء الله تفرحوا به، ان شاء الله تعجبكم السلعه، وغادي نوريكم بزاف لقطات شابين غادي يعجبوكم. عندنا ال Air Fox هذا العاليه، فيها جاي couleur vert drapeau تاني شباب بزاف بزاف بزاف. هذا فيها ال bleu ciel تاعها تاني عالمي. عندنا ال mauve. par exemple chaque chemise تشريها ولا كارديغون ولا pull ولا حاجة اللي تشريها اختي العزيزة غادي تطيح لك معاها Air Fox عالمي، حاجة شابه بزاف تاع دخول مدرسي. ها صوالحكم les sweats، survêt، كيما تلبسيها تخرج لك. Adidas، Adidas سقسيتونا عليها بزاف، راهم دخلوا les motifs تاعها كاع. لا سيما راني وحدي اليوم، راه عندنا فرح، راني وحدي، سمحوا فيا كاع وخلوني. عندنا هذه Air Jordan، حاجة عالميه، حاجة شابه بزاف. راك تشوف فيها la forme تاعها كي دايرة. شنو نقول لكم، vrai شابه، vrai قانون. فيها البيج، فيها ال blanche neige، هذه blanc كاع، هذه ال blanc بال noir. Air Jordan vrai قانون، vrai فيها لبسه شابه ما شاء الله. طلعوا لنا ال live هذا خوتنا الله يحفظكم. مرحبا بكم. les Adidas تاع 350 mille، 360 mille. هاك ال Air Jordan فيها هذيك ال rose، فيها هذا couleur هذا، فيها البيج، الوان كاع شابين، الوان يغيروا. هذا راه في المحل احذية خوتنا العزاز. هاك فيها الموف هذه ثاني، ال mauve clair ثاني راها زعما très à la mode، راكم عارفين، مع les pulls، مع les chemises. شوف تبعوا ال live هذا غادي تعجبكم السلعة ما شاء الله. ال prix تاعهم كاع 190 الف، ما كان لا 350 لا والو، 190. وعندنا من 30 ل 35 راهم دايرين 170. ها les couleurs تاع double base هذا، les couleurs فيه تما deux couleurs. عندنا هذا ال Air Jordan هذا حاجة شابه بزاف بزاف تاع la rentrée scolaire، حاجة شابه. عندنا هذه ال Nike doublé ثاني قوه، Air Fox حاجة شابه بزاف. عندنا هذه، راني وحدي، راني مغبون. l'essentiel عجبك شي موديل ديال la capture d'écran الله يحفظكم اختي خوتنا العزاز. و les commentaires، هي les commentaires. عندنا هذه فيها من 30 ل 35، فيها هذاك ال marron، فيها ال rose تاعها، فيها ال blanc وفيها ال gris، شباب بزاف بزاف بزاف. هذه دارت 170. عندنا ال Air Jordan هذه دارت 180. كملنا مع ذاك ال motif. عندنا هذا جاي في الخفيف، les motifs كاع تاع les Adidas راهم disponibles. ça y est يا chaque modèle عجبك راه كاين les pointures تاوعه كاع. عندنا من 36 حتى ل 40، 36، 37، 38، 40. والله لا يسمحوا لنا réseau ولا ماناش عارفين ولا ليك، والله ما عرفنا كاع. عندنا هذه اليوبي شابه ثاني بزاف. هاك والله لا غير سمحوا لنا ال live راهي، ربي يبارك، بارك الله فيك اختنا العزاز. يارا يارا، عنوان المحل من فضلك وبسرعة واسرع الوقت الله يحفظك. شو بغيت نقول لكم، العنوان المحل رانا في مستغانم، centre-ville، حدا اتصالات الجزائر، حدا المحل تاع محل النساء ميسوم شوب. مرحبا بكم. عندنا هادي، عندنا هذا هاولا قلت لكم فيها ال noir، هاولا ثاني شابه بزاف، جاية style Reebok، جاية خفيفة. l'essentiel كاع Nike كاع عالمية direct. ال prix تاعها 190 الف. اختنا خوتنا العزاز، عندنا تكملي مع بنتك سروال جين 150، تريكو 150، تريكو ب 70000. بنتك شنو نقول لك، اديداس كيما هكا 190000. شنو نقول لك، حاجة قوة ديالك. عندنا هذه وراها Louis Vuitton، عندنا هذه Louis Vuitton ثاني، les couleurs تاعها كاع شابين شابين بزاف. هاك هاليكم صوالحكم، طلعوا لنا تو live. عندنا هذه جاية double base، فيها les couleurs في ال rose وفيها هنايا تبدل تولي vert drapeau. عندنا هذه قانون direct، ال prix تاعها شحال دارت؟ شحال دارت؟ 190000. عندنا في الديور قوة نيس les pointures من 35 ل 39. هما. هاك des pointées تاع les Adidas كاع كاينين. خوتنا العزاز les commentaires، مرحبا، الله يسترك من العين. قالت لك يا راه ربي يخليك خوتنا العزاز، الله يبارك، دل على الخير كفاعل. عندنا هذه يا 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 الهبال direct، والله كاع هربوا الخدامه، عندنا واحد الفرح الله يبارك، كاع راحوا وحدي. ها من التالي، شوف شوف تشعطيت. ايا مرحبا بكم. هاك هذه فيها من 30 ل 35، c'est-à-dire من 8 سنين حتى ل 14 سنه. كاين عندنا هذه فيها deux pointures، عندنا هادو كبار Nike Air Force تاع البابيون، راها très à la mode في ال nouveau modèle، حاجة قوه، فيها ال jaune تاعها، فيها ال mauve clair، يا هذا كي دايرة ولا فيها les pointures الصغار تاعها. هذه 170 خوتنا والكبيرة 190. صاي عندنا Nike Dior، هاي لا les pointures تاعها فيها من 30 ل 35، وعندنا من 35 من 36 ل 40، c'est-à-dire les pointures كاع كاينين. عندنا هذه قانون، هذه ثاني ماركة راهي très à la mode، حاجة شابه، فيها ال semelle doublée جاية عاليه. شنو نقول لكم، بسم الله ما شاء الله. ايا بارطاجوا لنا وعلينا حنا بلي موديل القوة direct. عندنا هاش نحكي لكم، ها هو New Balance كي داير. هنا ونحبسوا الهضرة direct، بسم الله ما شاء الله. سقسيتو بزاف على les Adidas، ها صوالحكم. ال prix تاعها 190 الف، 190 mille، 190 الف. ومرحبا بكم، مرحبا بكم، مرحبا بكم. نتوما ب les j'aime و les commentaires، حنا علينا بالحلاوه و les motifs الشابين. هاك يا درا New Balance، يا درا Blanche-Neige، يا درا ال Nike هادي خفيفة ثاني، كاع الالوان تاعها disponibles، 190 الف. عندنا اللي قلت لكم ال Nike Dior، هاي في ال Air Force في العالية 190، فيها اي اي فيها ال noir، فيها ال blanc، فيها ال marron. عندنا هذه شنو نقول لكم، عندنا في ال Air Force simple ثاني، عشاق ال simple، ها صوالحكم 190، ما كان لا 350 لا 340 لا الاغلات، 190 الف. ومرحبا بكم، 190 mille، بسم الله ما شاء الله. وروحوا تدوا من عندنا خير ان شاء الله، تعجبكم سلعه قانون direct. هيا انتوما بارطاجوا لنا وحنا علينا بالهبال direct. عندنا New Balance هذا ثاني deuxième modèle تاعها ثاني، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ال prix تاعها شحال قلنا؟ 190، 190 mille، 190 وصغيره 170. عندنا هادو ثاني des motifs كاع، l'essentiel كاع les Adidas من A jusqu'à Z كاع كاينه les motifs تاعها، كاع les pointures. وقلت لكم ما 30 ل 35 وما 36 ل 40، كاع les pointures disponibles، بسم الله ما شاء الله. روحوا تبروفيتو تدوا les l'affaire كاع direct. عندنا les survêts، عندنا لا لا هضره ام التاج، الله يحفظكم، مرحبا بك، سامحي لنا و je m'excuse. واش باغي نقول لك، هيا مرحبا بك. عندنا الديور هذه ثاني، شنو نقول لكم، ان شاء الله يقلبها غاية التليفون هذا جبدها الشيخ. الديور بسم الله ما شاء الله. هيا عندنا هادو les motifs تاع قلت لكم ثاني تاع ال Air Jordan، وهذه شنو نحكي لكم، هذه عالميه، هذه الرجال ومازال ما خرجتش عندنا في ال Air Jordan، في ال Nike، vrai شابه، vrai قانون، فيها ال noir تاعها، فيها ال blanc، فيها البيج تاعها. شنو نحكي لكم، حاجة شابه ما شاء الله. هيا الله يحفظكم، ça fait un grand plaisir. انا دوك نوري لكم المحل وين جاي. قالت لك papillon noir، قالت لك تردوا علينا، ما كاش مشكل. لا عجبت شي حاجة ولا خفتي لا تشقاي ولا خوت بارطاجينا ودينا les j'aime les commentaires ورسلي لنا في الواتساب ولا فايبر، ردوا على اختي ان شاء الله كاع ما نشقوك، ان شاء الله تجي وترحي في الحانه، هذاك هو ال plaisir تاعنا. هيا والله يحفظكم، السلام عليكم.